السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتوما لاباس كما العادة؟ كنتمنى نتوما كتشاهدوا قناة حنان طيبي تكونوا بصحة جيدة وبالف خير. la vidéo ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على بعض التعاليق، غنحاول انني نجاوب لكم على بعض التعاليق. وهذا la vidéo هذا اللي كيكون بهذا النوع كيعجبني بزاف. علاش؟ حيت هو بصح هذيك السيدة اللي غتسول على المشكل ديالها تقدر تكوني انتي وانتي وانتي، يعني بزاف منكم غادي يكون عندهم نفس المشكل. داكشي علاش كنستافدوا جميع من la vidéo اللي كيكون فيه الاجابة على التعاليق. وبطبيعة الحال ما كنبغيش انني نجاوبكم كتابه، mais كنحاول انني الا كان شي سؤال جد مهم نجاوبكم مباشرة. المهم البنات، قبل ما نبدا la vidéo غادي نوريكم la commande اللي كنت خديت ديال la crème ديال بروفيتال، اللي بصح هذه la deuxième commande اللي درت اللي تمشات مزيان مزيان. علاش؟ حيت déjà هاد la crème هذه غزاله وثمنها مناسب. هي لقيت واحد المشكل البنات بالنسبة la livraison ديال هاد la crème، راني غادي نبقى نديرها غير في قنيطره، يعني حاليا غنبقى نديرها غير في قنيطره، حيت بزاف د البنات كتجيهم غالية بانها تاخذ مثلا هاد la crème ب 95 درهم وغادي نليفريها ليها، خاصة هي تخلص la livraison ديال 45 درهم، يعني بزاف غادي تقام عليها غالية. donc باش متى انا ما نتقصحش وانتم كذلك، حاولت حاليا غادي نبقى ندير la livraison غير في مدينة قنيطره، وبطبيعة الحال la livraison غادي توصلك حتى لباب الدار، الثمن ديال 20 درهم فيما كنتي غتوصلك، وبطبيعة الحال حتى توصلك la crème ديالك ولا اي منتوج اللي غادي نكون نشارك معكم من هنا لقدام، وديك الساعة عاد تقدري تخلصيه. المهم ها هي la deuxième commande نوريها لكم. voilà البنات la deuxième commande اللي هي هذه. دابا انا déjà خديت هاد la crème نوريهم لكم اللي عاد غادي نصيفطهم لماليهم بطبيعة الحال في مدينة القنيطره. بطبيعة الحال كما قلت لكم la livraison ب 20 درهم، احتاجيتو اي حاجة مرحبا، راه فيما كنتي غادي توصلي ب la commande. voilà déjà نتوما راه مقطعه، déjà راني بعت منها وبقاو ليا هاد les crèmes هادو اللي حتى هما ان شاء الله بحول الله راهم مبيوعين، بغيت غير نوريهم لكم. voilà ولكن هاد la crème البنات غزاله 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 غزاله. هاد la crème حقيقة واحد l'hydratation عندها خطيرة وثمنها جد مناسب، وكاع ها نتوما تاكدوا، سيروا la para وسيروا les pharmacies ما غتلقاوهاش، دغيا كطير، كي كتدخل كطير، يعني كتباع بشكل سريع. voilà المهم هادو déjà راه كاين اللي نبيعوا منهم، غتبقى ليا غير شي حاجة قليله وتنعاود عاوتاني une autre commande بطبيعة الحال. كما قلت لكم بالنسبة للتعاليق اللي غادي نهضر لكم عليها اليوم قيدت شي وحدين. بالنسبة للتعليق الاول البنات، قالت لي واحد السيدة اختي، المهم كتهضري على واحد l'écran، انا غادي نوريه لكم. اختي خايب هاد l'écran، كيعطيني اللون خايب، اللون صفر، وكينشف البشرة والريحه ديالو خايبة. والسيدة واحدة اخرى قالت لي نفس l'écran، قالت لي حالته غير لحتو ولونو غامق. يعني هاد جوج ديال التعليق انا غنجاوب عليهم. كيهضروا البنات على هاد l'écran هذا. بالنسبة لهاد l'écran البنات راه هو هذا اللي دايرة في وجهي، هو هذا اللي دايرة في وجهي، اقسم لكم زعما بالله العلي العظيم، واخا ما تنبغيش نحلف، هو هذا اللي دايرة في وجهي. ها انتم اللون ديالي انا يعني بيضة ماشي سمراء. بالنسبة للسيدة اللي قالت لي اللون ديالو خايب، علاش اللون ديالو خايب؟ واش يعني خصكم تعرفوا طريقه الاستعمال ديال اي écran teinté كيفاش ممكن لينا نستعملوه. ما عرفتش، يعني كاينين بزاف ديال الناس اللي متبعيني عارفين طريقه الاستعمال ديالو، ولا كنتو نتوما جداد ما عارفينش ماشي مشكل. اللي اول مرة كيشاهد قناة حنان طيبي غنوريكم الطريقة كيفاش. قبل ما ديري un écran teinté انا غادي نجربها حداك. كديري غنديرو هذا بروفيتال، كنديروا l'hydratation هي الاولى ضروري البنات من l'hydratation، ها هو اللي كنت شاركت معكم اخر مرة. voilà انا درت l'hydratation. ما يمكنش غتشدي un écran teinté وغادي ديري في la peau ديالك نيشان، راه غينشف لك ويبين لك اللون خايب، وإلا عندك تجاعيد غادي يبين les traces ديال هذوك التجاعيد، ما غادي يعطيك حتى شي نتيجة زوينة. ها la crème hydratante يعني اعتبري بحال درتيه في la peau ديالك. دابا انا غادي ندير ها ياك هو هذا، ها انتم هو هذا. voilà la crème ها انا غادي نستعملو هنايا، غير نشوف اللون ديالو كيفاش كيجي. وعاد هنا انا راه اليدين كيكونوا سمرين ماشي بحال. voilà ها انتم ها كيفاش جا، ها يدي اللي ما فيهاش وها يدي اللي فيها، شوفوا كيفاش جا. هانتي ما تقولي لي صفر، ما تقولي لي ريحته خايبه، ريحته غزاله. كنعرفوا laboratoire ديال La Roche-Posay وديال فيشي، عندهم بالعكس عندهم الروايح ديال les parfums ديال plutôt ديال les crèmes ديالهم و les shampoings ديالهم و les écrans، كلشي top. يعني rien à dire في هذه القضية ان الريحة ديالها خايبة وضد البشرة الحساسه. هو ما يديرلكش حساسية للبشره بطبيعة الحال. donc ها النتيجة ديالو في يديا والنتيجة ديالو في البشرة ديال الوجه ديالي غزال. بالنسبة للسيدة اللي قالت لي حالته غير لحتو لونو غامق، علاش غتلوحيه؟ انت ما استعملتيش مثلا ولا ما عجبكش، عطية واحد اخر اللي غينتفع منه. هذه قضية. وقضية اخرى، الا جاك اللون ديالو غامق عاوتاني كديري له بحال هكا. ها انا حطيت l'écran ياك، هنا غادي ندير la crème. انا جاني غامق ياك، غادي ديروا حليب قهوة حتى الا جاك غامق. ولا حتى البنات مثلا عندهم شي fond de teint غامق ما كيبغيوش يديروه، ما تلوحوهش وماشي تقولوا لا ما نديروش. غتاخدي la crème ديال l'hydratante اللي كديري للبشره ديالك، انت ها هما كيتخلط. علاش كنقول لك حليب قهوه؟ كتخلطيه هكا وكتاخدي على حسب اللون ديالك voilà. وعاد كتشدي دابا هذا ها هو اللون ديالو راه فتح، وكديري في la peau ديالك. يعني هذا كثير كثير، يعني باش ديريه انا حيت كثرت غير باش نوريك. كديريه في la peau ديالك كيجيك هو هذاك، كتخلطيه، ما ديريش la crème hydratante عاد ديري l'écran. هي كنهضر في حاله ما جاك غامق، كتخلطيه في يدك هكا عاد كديريه، راه كتفتحي اللون ديالو بديك البيوضه ديال la crème، كتفتحي اللون ديالو بطبيعة الحال. يعني كنتمنى بزاف ديال البنات يستافدوا من هذا التعليق هذا، عجبني انا تعليق مهم بطبيعة الحال. علاش لا؟ ماشي بالضرورة هكا حيت قالت لي خايب ولا هذا انني ما عنديش نجاوب، بالعكس كيعجبني نجاوب باش انني نقنعكم وتعرفوا بان قناة حنان الطيبي راه المنتوجات اللي كنشارك معكم بطبيعة الحال اللي كتكون النتيجة ديالها زوينة. المهم ندوزو لتعليق اخر. قالت لي واحد السيدة اختي بشرتي فيها التجاعيد رغم انني مازال صغيرة في عمرها 25 عام، كدير la gamme CliniCeutica، je pense كديري CliniCeutica Éclamide وقيله اللي هو anti-rides. قالت لي واش غادي يحيد ليا التجاعيد؟ هذا الموضوع ديال التجاعيد هضرنا عليه بزاف بزاف ديال المرات. الا déjà اختي بالنسبة لك انك عندك تجاعيد في السن ديال 25 عام، خصنا نعرفوا علاش. واش انك كنتي غليظة وضعافيتي ولا عندك تجاعيد؟ واش ما كديريش la crème ديالك؟ واش ما كتشربيش الماء بزاف؟ هادو بزاف ديال العوامل يقدروا ينتجوا لنا التجاعيد في سن مبكر. donc خاصك ضروري اللي دابا ما عندك ما ديري. انا باش نقول لك هاد la gamme انها غادي تحيد لك les rides، هي ماشي غتحيد لك les rides، الا مشى الجلد تتكمش راه ما يمكنش يتجبد الا ما درتيش شي بطبيعة الحال lifting كما كيديروا الناس. هو غادي تعتمدي على l'hydratation ديالك، يعني ديري crème hydratante وهو في نفس الوقت يكون anti-rides، يكون عندك واحد بالنهار يكون عندك واحد بالليل، و l'écran ديالك ما حدك باقا صغيرة باش ما يتزادش الوجه يتكمش. تقدري on sait jamais، يعني في السن ديال 25 عام تقدر ان شاء الله مازال، يعني باقا كتعطي، باقا تغلاضي، مازال ديالي، مازال بزاف ديال الحوايج يقدر يمشي هادشي مع المده. ولكن la crème حاولي انك ما تقوليش هذا راه ما حيد لياش ما غنديروش، ما تعجزيش انك ما ديريش la crème، ما تفارقيش مع la crème ديالك، crème hydratante ديال الليل وديال النهار au même temps يكون anti-rides. بالنسبة لواحد السيدة هضرت لي على هاد la crème اللي déjà كنت شاركت معكم، قالت لي Provital هذا ديال ال rétinol collagène، قالت لي واش كيصلاح للنساء اللي عندهم 40 عام؟ تنقول الاخت انه كيصلاح من 18 عام، يعني الناس اللي عندهم 18 20 25 30 40 60 عام 50 عام كذا و50، كيصلاح لجميع الاعمار، حيت هاد la crème كترطب وكتحافظ على البشرة ديالنا. وغادي نخليكم الرابط ديال هاد la vidéo في صندوق الوصف، اللي ما شافوش يعاود تشوفوا. وغادي نقول لكم هنا غادي يحبس la vidéo، نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف، ما تنساوش انكم تخليو ليا تعليق زوين و like بطبيعة الحال الا عجبكم la vidéo. الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه، الله يعاونكم.